السلام عليكم مشاهدين ديالنا في وصفة جديدة ان شاء الله في الحلويات الغريبيات ديال البهلة. الغريبية ديال البهلة نتوما معايا. عندنا 4 كيلو د الزبدة مرقرين او اي نوع د الزبدة اللي كتفضلوا تقدروا تعملوه او هولنديسا. انا عامله الزبدة للدار 4 كيلو. عندنا هنايا كاش كتشوفوا معنا جوج كاس ونص ديال السكر سنيدة. عندنا الدقيق الابيض نوع ممتاز. عندنا جوج خمارات حمر 8 غرام، هي 16 غرام جوج. والدقيق حسب تقريبا كيهز كيلو ونص. عندنا هنايا 100 غرام ديال الجنجلان، 100 غرام ديال النوا محمر ومهرمش. عندنا معروفه كبيره ديال القرفه. صافي غنضعو في داك الصعا ديالنا، نعملو 4 كيلو ديال الزبده، نضيفو عليها هاديك كاس ونصف ديال السكر كاش كتشوفوا معايا، سكر الخشن. ونبداو نخلطوا الزبده مع السكر الخشن. حنا كنخلطوا حتى يذوب معنا ديك السكر كاش كتشوفوا. نحاول انه نذوبوه. غنضيفوا له جوج كيسان زيت المائده، كل كاس فيه 200 مليلتر، هي 400 مليلتر. المهم نتوما عبروا بكيسان العنبه، انا هادو عندي بحال كيسان العنبه كيوزنوا بحال فحال. صافي بعد ما اننا ضفنا ديك كيسان زيت المائده، نزيدو نخلطوا الخليط ديالنا مزيان تينسجم مع بعضياتو. رجعنا بحال الكريمه. مي رجعنا بحال الكريمه حنايا نتوما معايا كنخلطو مزيان حتى يرجع بحال الكريمه. هذا هو السر هاد الغريبيه اللي كتطلع معنا غزاله بهاد الطريقه هادي. كنرجعوه بحال الكريمه وعاد كنبداو نضيفو الدقيق باش ترمل. ما كنرملوهاش الاول حتى هادي كتشق معنا الحلويات الغريبيه وكتجي غزاله. هانتوما معايا بعد ما حصلوا على الخليط ديالنا فحال كريمي وكنحسوا بالسكر ديالنا صافي داب، حيت اذا بقى السكر تقدر تطلقنا الحلويات الغريبه ديالنا. لهذا خصنا نخدموه مزيان. نضيفوا ديك مغروفه القرفه ونزيدوا الخليط، نزيدو نحركو مزيان تيذوب السكر معنا مزيان ورجع كريمه بحال اللي كتشوف معايا. صافي كنحس بانها رجعت كريمه مزيان. نبقاو نضيفو الدقيق بشويه بشويه قد ما هز. تقريبا كيهز كيلو ونص وشي حاجه، المهم على حسب النوعيه ديال الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. صافي غنزيدو ديك الخميره الحلوى، كل وحده فيها 8 غرام، هي 16 غرام مع الدقيق. ونبداو نجمعوا العناصر ديالنا. حنايا كنبقاو نرملوها، دابا غترجع ترمل. حنا كنضيفوا الدقيق شويه شويه حتى كترمل لنا العجينه ديالنا. بعد ما كترمل لنا العجينه ديالنا كنحسوها صافي ما بقاتش كتطلق الزبده الزيت مرمله، كنحسوا الخليط ديالنا مرمل. كنضيفوا له ديك النوا اللي عندنا مهرمش، عندنا محمر مزيان بالقشور ديالو ومطحون غنضيفوه حتى هو. والجنجلان غنضيفوه، سمحوا لي واقيلا ما تسجل شي مقطع اللي كبيت فيه ديك النوا والجنجلان، كنضيفوهم حتى هما. بعد ما كنحسوا بالخليط ديالنا صافي ترمل، كنبقاو نضيفو الدقيق بشويه بشويه حتى نحسوا بالدقيق ديالنا مرمل. ما يمكنش نضيفوه بزاف، بشويه بشويه حتى نحسوا بالعجين انه مرمل، وفي نفس الوقت انه كنحسوا به كيقدر يتجمع، كنحسوا به انه كيقدر يتجمع بحال اللي كتشوف معايا. كنعملوا هيدا الكوارات الصغارين كل واحد على حجم اللي بغا، 28 غرام 24 غرام على حسب الحجم اللي كتبغي. انا هنايا متى كبيره 28 غرام. صافي كيفاش كتشوفوا كندوروا في الوسط في راحه الايدي وكنضغطوا عليها. صافي كنعملوها في الصفيحه ديال الفرن كيفاش كتشوفوا معايا. عملتها في الصفيحه. انا عندي الفران ديالي مشعول سخون مزيان، شعلته خليته كيسخن. دابا غندخل اللاطه ديالي نفران وغنطفيلو من تحت ونخلي العافيه غير من فوق. كيفاش تشقنا الحلوى ديالنا مزيان خصها يكون العافيه غير من فوق. ومن نشوفوا حسوا بها تشقت نطفيولا ونعملوا العافيه من تحت. هانتوما كيما كتشوفوا معايا العافيه عندي غير من فوق، هي تشقت وطابت. كيفاش كتشوفوا الشكل ديالها تشقت ما شاء الله. الغريبه جات غزاله ما شاء الله. حتى في المذاق كيعطي هذيك النوا وديك الجنجل كيعطيها واحد المذاق روعه. ايوا نتمنى بالصحه والراحه في وصفه قادمه ان شاء الله. كنتمنى لكم تعملوا لي اللايك وتشجعوني ان شاء الله في وصفات اخرين ان شاء الله اللي كيصدقوا معايا وكيعجبوا الاحباب ديالي كاملين ان شاء الله نشارككم معايا. وبالصحه والراحه. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.